بيكم. زي ما انتوا شايفين النهاردة هنعمل الكفتة، والكفتة مهما تعمليها محدش بيزهق منها لأن الكل بيحبها. عملتها معاكم قبل كده، بس المرة دي هعملها بطريقة مختلفة وبمكونات مختلفة. تعالوا نشوف هنعملها ازاي. بنجيب طبق بنحط فيه نص كيلو لحمة عليها دهون. نص كيلو لحمة بتروح عند الجزار تخليه بيحط عليها دهون عشان هتعمليها كفتة. وبحط بصلاية كبيرة، بحط التفل بس، بشيل المية منها وبحط التفل، والمية انا هحتاجها. وبعدين بحط معلقتين دقيق كبار ومعلقتين نشا كبار. الدقيق بيمتص اي سوائل والنشا بيعمل هشاشة. ومعلقة بابريكا صغيرة، ومعلقة توم باودر وبصل باودر برضو صغيرين، ومعلقة بيكنج باودر دي مهمة عشان ما تخليش الكفتة تبقى كبسة معاكي. وبهارات لحمة معلقة صغيرة، ومعلقة كبيرة بهارات كفتة. وبقلب كله، والبهارات اللي عندك حطيه واللي مش عندك استغني عنه عادي جدا. وبعجن فيها كويس لحد ما لونها يفتح شوية ويبقى فيها زي خيط، او ممكن تضربيها ضربة في الكبة عشان تتجانس مع بعضها خالص. ودي المية بتاعت البصلة هي اللي انا شلتها من البصلة اللي انا فرمتها. بحط عليها نص معلقة سكر ونص معلقة ملح ونص معلقة بابريكا برضو معالق صغيرة، وبقلب كله. وبحط معلقة صغيرة زيت بس، وبقلب كله. وبعدين بجيب الصينية طبعا مدهونة، وبجيب دي معلقة خشب بجيب الظهر بتاعها اهو، وبدهن ايدي من الخليط اللي انا عملته، وبكور كده الكفتة. وبعدين بحطها على المعلقة كده وبدورها يعني بصبعها. عندك سياخ حطي، عندك عواصي شيش طاووق حطي. انا النهارده هعملها من غير حاجه خالص عشان الناس اللي ما بيبقاش عندها. اهو شلتها اهو اتلمت معايا، وبعدين بفردها وهي الفتحه ما تسددش ولا حاجه. وبفردها وبعمل صوابع فيها كده عشان تبقى زي بره، وبحطها في الصينيه من غير ولا عصي ولا سياخ ولا وجع قلب ولا اي حاجه. اهو بعملها كده، وبعدين بشيلها بتتلم معاكي، بتفرديها بتبقى عادي جدا، والفتحه ما بتتسدش وبتبقى جميله. وبتحطيها في الصينيه. هكمل بقى بقيه الصينيه، هملى الصينيه بالطريقه دي اهي. خلصت الصينيه والباقي هحطه في صينيه تاني، واكون مسخنه الفرن. بحطها في الرف الوسطاني ربع ساعه بس، ما تزوديش عليها النار عشان الكفته ما تنشفش معاكي. ودقيقتين على الشوايه تاخد اللون اللي من فوق ده زي ما انتوا شايفين، ما خدتش وقت خالص. ربع ساعه على الفرن، وبعدين بولع الشوايه تاخد لون من فوق، وخلاص على كده. شايفين استوت وتحفه جدا، وما بتكملش معاكي 5 دقايق وانت بتعجنيها، وربع ساعه في الفرن بتكون خلصت. زي ما انتوا شايفين تحفه وطعمها جميل. والطريقه دي غير الطريقه اللي فاتت خالص اللي انا عملتها معاكم، بس الطريقتين حلوين. وزي ما متعوده معاكم بجيب حله بحط فيها الكفته. انا ما بستخدمش اهو ألمونيوم خالص ولا فويل. وبحط طبق فيه فحمايه مولعه وبطفيها بالسمنه وبغطيها، بتاخد طعم وريحه الفحم، بتبقى تحفه جدا. تقدميها بقى مع مكرونه مع رز ومع طحينه، اللي يحبوه اعملي. زي ما انت شايفة حاجة جميلة جدا وما بتاخدش وقت خالص وسهلة خالص. يا رب تكون عجبتكم، وبالهنا والشفا للي يجرب.